السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. غادي نحاولوا في هاد لا فيديو نكملوا لابليكاسيون اللي عندنا. دونك غنحاولوا نجاوبوا على باقي لنا لا كيسيون 2 ولا لا كيسيون 3. دونك نبداو بلا كيسيون 2. دونك غنحاولوا نكملوا قلت لابليكاسيون الكيسيون 2. دونك قالوا لنا مونطريكو لا فونكسيون في. دونك شنو كدير فيه تمايا؟ شنو كدير فيه؟ كتحول الاكس كتاسوسي لكل اكس داك اللي عجبت معاه. دونك اون في دو اكس. شنو هي في دو اكس؟ هي سينوس تاع شنو؟ تاع اكس كوس اكس. مزيان. قالوا لنا تمايا مونطريكو هاد لا فونكسيون في راها اي ديريفابل سور ار بوي ديتيرميني سا ديريفي بحال لا كيسيون 2 بحال لا كيسيون 1 الا عقلتوا على لا كيسيون 1. دوك اول حاجه هنايا نحاولوا نربطوا هادشي مع الجيرون اف. معنى اخر هنا راه عندي مركب تاع جوج دوال. عندي الداله الاولانيه هي السينوس والداله الثانيه هي هادشي اللي كاين من رقم. معنى اخر هنا راه عندي لو كومبوزي دو فونكسيون. تبعوا معايا. دونك اون بوز شنو؟ اون بوز جي دو اكس هي سينوس دو اكس اي اف دو اكس. ديما هنايا لاحظ هنايا دي سينوس تاع شي حاجه. سينوس تاع شي حاجه عندي هنا الكومبوزي المركب تاع جوج دوال. ها هي خذ هذه اللي لداخل هي اف دو اكس وخذ هذه هي جي. اذا شنو هي اف دو اكس؟ هي اكس كوس اكس. مزيان. تبعوا معايا. غنمشي نكالكولي الجيرون اف. الو جيرون اف دو اكس. المعنى تاع جيرون اف دو اكس هي جي تاع اف دو اكس. اشنا هي جي؟ ردوا البال هنا. شنو هي جي؟ بغيتي هنا جي، هنا كاينه جي دو اكس. بغيت انا جي دونك حيد اكس هنا وحيد اكس هنا. بغيت انا غير جي. دونك شنو هي جي؟ دونك هي السينوس. ها هي السينوس. نحل هاد القوس وندير اف دو اكس. واش هنا كاينه اف دو اكس كامله. دونك شنو هي اف دو اكس؟ هي اكس كوس اكس. ونسد القوس. مزيان. تبعوا معايا هنايا. شنو هي هادي؟ راه هي في دو اكس. دونك الورا شنو؟ اشنو هي في؟ دونك هنا عندي دو اكس. دونك الا بغيت هي جيرون اف. هادشي سور شنو؟ دونك عندي هنا ليغاليتي تاع دو فونكسيون على شنو؟ الا رديتو البال هاد لا فونكسيون هادي في راها مديفيني على ار. راها مديفيني على ار. دونك هادشي كامل سور ار. مزيان. دونك اش خصني نمونطري؟ تبعوا معايا. دونك ندير هنا شنو خصني نمونطري. دونك مونطرون كو في اللي كتساوي جيرون اف مالها اي ديريفابل سور. هنايا كاينه في لا كيسيون سور ار. هاي قالوا لنا مونطريو هادي راه ديريفابل سور ار. شتيها سور ار. مزيان. دونك عندي هنا جيرون اف ياك. هنايا شنو عقلتو على الكورولير ياك. بغينا نمونطريو بان الجيرون اف راه ديريفابل على ار. دونك غناخد اي هو ار. دونك هاد ار هادي غنسميها اي. مزيان. يلا حاولوا تتبعوا معايا دابا. اشنو هما لي كونديسيون اللي خصني يكونوا عندي لي كونديسيون اللي خصهم يكونوا فيريفي باش تكون جيرون اف. نساو دابا في جيرون اف. جي هي السينوس و اف هي هاد البرودوي هذا. باش تكون ديريفابل سور ار خص عندي ثلاثه تاع لي كونديسيون. هاد ثلاثه تاع لي كونديسيون خص تكون اف ديريفابل على اي. خص تكون جي ديريفابل على جي. اشنو هي جي هنايا؟ جي هي لونسومبل ديفينيسيون تاع لا فونكسيون جي. و خص تكون اف دو اي انكلو دون جي. مزيان. نبداو بالكونديسيون الاولانيه. اذا شنو خصنا نمونطريو؟ خصنا نمونطريو بان اف راها ديريفابل على اي. معنى اخر خصني نمونطري بان هاد لا فونكسيون هادي
هذا هو الكونديسيون الاولانيه. خصني نمونطري بان هاد لا فونكسيون هادي راه ديريفابل على اي اللي هو ار. مزيان، خصني نمونطريها بانها ديريفابل على اي. يلاه تبعوا معايا. هاد اف براسها، هاد الاف هادي راها عباره عن برودوي، راه كاين تما شنو هي اف؟ هي البرودوي تاع دو فونكسيون. صافي، شنو هي اف؟ هي البرودوي تاع دو فونكسيون تمايا. يلا تبعوا معايا. قلنا اشنو هي لا فونكسيون الاولانيه؟ هي لا فونكسيون اللي كتاسوسي الاكس. غناخذ هذه هي الفونكسيون الاولانيه وهذه هي الفونكسيون الثانيه. وشنو هي لوبيراسيون اللي كاينه بيناتهم؟ هي فوا، هي الجداء، هي البرودوي. دونك غناخذ لا فونكسيون اللي كتاسوسي الاكس. هادشي اللي كاين. شنو كاين؟ كاينه اكس مال هادي اي ديريفابل سور ار. علاش؟ تو سامبلومون لان لا فونكسيون اللي كتاسوسي الاكس ني هادي راه بولينوم دو دوغري 1. توت بولينوم اي ديريفابل سور ار. غنشوفوا لا فونكسيون اللي كتاسوسي الاكس الكوز دو اكس. هذه هي لا فونكسيون الثانيه. مال هادي تبعوا معايا انا. شنو كيقول لنا في الطابلو هادي؟ بان لا فونكسيون اف اللي كتاسوسي الاكس الكوز دو اكس مالها الدومين تاع الديريفابيليتي هو ار. معنى اخر هاد لا فونكسيون اف راها ديريفابل على ار. مزيان، تبعوا معايا هنايا. اشنو كتقول لنا هاد البروبوزيسيون 3؟ البروبوزيسيون 3 واش كتقول لنا؟ بانه الا كانوا دو فونكسيون، هنا سموها يو في، الا كانوا دو فونكسيون ديريفابل على واحد لانترفال اي، كيفاش كيكون البرودوي تاعهم يو في؟ كيفاش كيكون ديريفابل على اي. دابا عندي هادي ديريفابل سور ار والكوز ديريفابل سور ار. الور هاد الور دابري شنو؟ دابري لا بروبوزيسيون 3. الور لا فونكسيون اللي كتحول اكس للبرودوي، غندير دابا البرودوي تاع هادي مع هادي. اش غتعطيني اكس فوا الكوز دو اكس مالها اي ديريفابل سور اي اللي هو ار. شنو كتقول لنا البروبوزيسيون 3؟ الا عندك دو فونكسيون ديريفابل على واحد لانترفال، كيفاش كيكون البرودوي تاعهم ديريفابل على داك لانترفال. عندي هادي ديريفابل سور ار، عندي الكوس ديريفابل سور ار، دونك البرودوي تاعهم غادي يكون ديريفابل سور ار. وشنو هي هاد لا فونكسيون اللي كتاسوسي الاكس البرودوي؟ شنو هي هاد الفونكسيون اكس كوس اكس؟ هي اف. دونك اف مالها هاد لا فونكسيون هادي راه سميتها اف اي ديريفابل سور ار اللي هو اي. مزيان، حنا سالينا مع الكونديسيون الاولاني، سالينا مع اف ديريفابل سور اي. غندوزو دابا الكونديسيون الثاني. الكونديسيون الثاني هو خص تكون جي ديريفابل على شنو هي جي هنا؟ خص تكون لا فونكسيون جي ديريفابل سور جي. وشنو هي جي؟ هي لونسومبل ديفينيسيون تاع لا فونكسيون جي. اشنو هي جي عندها في هاد الحاله؟ هي السينوس. اشنو هي لونسومبل ديفينيسيون تاع السينوس؟ هي ار. قلنا لا فونكسيون جي اللي هي السينوس مالها راها ديريفابل سور جي. شنو هي جي؟ هي لونسومبل ديفينيسيون تاع لا فونكسيون جي. شنو هي لونسومبل ديفينيسيون تاع لا فونكسيون جي اللي هي السينوس؟ هي ار. دونك جي هي ار و جي حتى هي ار. سالينا مع دونك هذا راه نفيريفي باقي لنا هادي. مزيان، اف تاع اي. شنو هي اف تاع اي؟ هي اف دو ار. هنا دابا عندنا فونكسيون، عندنا هذا ار، هذه راه انترفال، هي مول انفيني بلس انفيني. غنديروا ليها ليماج تاعها بار لا فونكسيون ار. عندنا ليماج تاع واحد لانترفال ديما كيكون انترفال. اذا بويسكو انترفال دونك راه غيكون انكلو دون ار. وشنو هي ار؟ راه هي جي. دونك هنا لقيت بان اف دو اي راه انكلو دون جي. ها الشرط الثالث متحقق. دونك نتحقق الشرط بثلاثه. دونك اش غنقولوا؟ دونك دابري الكورولير. اش كيقول لنا الكورولير؟ الوغ عندي ثلاثه الشروط. عندي اف ديريفابل سور اي، عندي جي ديريفابل سور جي، وعندي اف دو اي ضمن جي. هذا الكورولير هذا راه واعر.
الوغ شنو غنقولوا بان الوغ شنو جيرون اف مالها اي ديريفابل سور اي اللي هي ار. هادشي منين جدو دابري الكورولير هو اللي الا كانوا 3 شروط متحققين الوغ عندي هادشي. ها هي كاينه هنا مزيان. وشنو هي الجيرون اف؟ راه هي في دونك ولا بار سويت اشنا هي الجيرون اف؟ راه هي في دونك هادي ما درت والو غير غيرت ليها السميه. هاد الجيرون اف راه تساوي في دونك في مالها اي ديريفابل سور ار اللي هو اي. مزيان. سالينا مع هاد لا كيسيون هادي مونطري كو في اي ديريفابل سور ار. شنو بقى لنا دابا؟ بقى لنا تبوي، بقات لنا ديتيرميني، بقات لنا العباد ديتيرميني سا ديريفي. معناها شنو خصنا نديرو هنايا؟ غنديرو ديتيرمينو بي اف بريم دو اكس. هادشي بوغ توت اكس ابارتيان لاي اللي هو ار. دونك ديما ملي تكون شي حاجه فيها بوغ توت باش غنبدا الريبونس غندير سوا اكس ابارتيان لاي اللي هو ار. مزيان. اون دابا غنمشي نحدد اف بريم دو اكس. مزيان تبعوا معايا. اشنا هي اف؟ تبعوا معايا هنا شنو كاين هنا. هي شنو غنمشي نعوض اف دو اكس بداكشي اللي كتساوي هي السينوس تاع شنو تاع اكس كوس دو اكس. هادشي كامل بريم. هلا شوفوا معايا شنو كنديروا. شوفوا معايا هادي معنى اخر هادشي شنو هو الكورولير. شوفوا معايا الكورولير هاد العباد هادي معنى اخر. هادي راه هي هادي هنا. ملي تكون عندك جي تاع شي حاجه بريم بغيتي دير لها البريم كتمشي لداكشي اللي كاين لداخل كنديروا ليه البريم. معنى اخر شنو كاين لداخل هنايا هي اكس كوس اكس. هادي غنديروا ليها البريم كتمشي لداخل. انا عندي جي تاع شي حاجه تاع شي تخربيقه هادي كامله البريم تاعها شنو كتساوي كتمشي لداخل. هادشي اللي كاين هنا كندير ليه البريم. هادشي اللي كاين هنا داخل كندير ليه البريم. شنو كاين دابا داخل هي اكس كوس اكس فوا شنو فوا. مزيان تبعنا فوا كنمشي لهاد لا فونكسيون اللي كاينه هادي كندير ليها البريم. اشنو لا فونكسيون اللي عندنا هي السينوس. دونك غندير هي سينوس بريم تاع شنو سينوس بريم تاع شنو تاع كنخليو داكشي اللي داخل كيما هو. دونك غندير اكس كوس اكس نخليو لداخل كيما هو. نزيدو نكملو هنا. دابا شنو عندي هنايا؟ عندي هنا البرودوي تاع دو فونكسيون. عندي هنا البرودوي بغيت ندير لها لا ديريفي صافي. معنى اخر شنو عندي هنا عندي او فوا في. اشنا هي لا ديريفي تاع او فوا في؟ ها هي او فوا في لا ديريفي تاعها. اعتبر هذه هي او وهذه هي في. دونك تبعوا معايا هنا شنو كتساوي. تبعوا معايا في هذه القاعده هاد القاعده مزيان. دونك اش غنديرو غناخدو هذه هي الفونكسيون الاولانيه ديال الفونكسيون الثانيه غنمشي لهادي غندير لها البريم. اشنا هي لا ديريفي تاع الاكس ها هي فوا شنو فوا كوس بريم دو لا فوا كوس دو اكس كنديرو او بريم فوا في كنخليها بلوس. دابا هاد الاو غنخليها وغنمشي للفونكسيون في وغندير لها البريم. هادشي كامل شنو درت دابا هاد البريم هادي صرفتها مزيان فوا. دابا غنمشي نشوف اشنا هي لا ديريفي تاع السينوس. ها هي الا كانت اف هي السينوس لا ديريفي تاع السينوس اشنا هي اف بريم تاعها هي الكوس. شتي هاد السينوس بريم لا ديريفي تاع السينوس هي الكوس وهادشي نخليه كيما هو مزيان. اكس بريم شنو هي لا ديريفي تاع اكس؟
هاد اكس راه كتكتب على شكل ا اكس. شنو هي لا ديريفي تاع ا اكس؟ هي ا. شنو هو الكوفيسيون تاع اكس هنايا؟ هو واحد. دونك ديك واحد بلا ما ديرها غندير الكوز دو اكس. انا اكس بريم هي واحد. واحد في شي حاجه هي ديك الحاجه. مزيان. اكس غنخليها. تبعوا معايا اشنا هي لا ديريفي تاع الكوس؟ ردوا معايا البال. لا ديريفي تاع الكوس هي موان سينوس. لا ديريفي تاع الكوس هي موان سينوس. الموا غتلاقى مع البلوس غتولي موان اكس سينوس دو اكس فوا الكوس تاع اكس كوس دو اكس. اللي باقي ما فهمش شنو درت هنايا، عندي كوس بريم هي موان سينوس، هذيك الموا مع البلوس غتلقى تعطينا الموا. صافي نحبسو هنا. دونك هذه هي اف بريم دو اكس. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. دونك اف بريم دو اكس بوغ توت اكس ابارتين ا ار هي هاد العجبه. ندوزو دابا للتروازيام كيستيون. يلاه تبعوا معايا، حاولوا تبعوا معايا مزيان. عطاونا سوا اش، عطاونا لا فونكسيون اش ديفيني سور ار بار هادشي. إلا كان إكس ديفيرون دو زيرو عطاونا نديفينيها بهاد الصيغة هادي إكس أو كاري فوا سينوس تاع أن سور إكس. و إلا كان إكس إيكال زيرو عطاونا ليماج تاع زيرو بار لا فونكسيون أش هي زيرو. قالوا لنا في البروميير كيستيون. تبعوا معايا باش تعلموا شوية القوالب. تعلم أنا، تبعوا معايا. شنو قالوا لنا هنايا؟ نقرا التمرين كامل. قالوا لنا étudier la continuité et la dérivabilité. إذا معايا يقولوا لي لا كونتينيتي ولا ديريفابيليتي اش خصني نتذكر؟ قالوا لنا دو لا فونكسيون اش في الزيرو. قالوا لنا ايتيدي لا كونتينيتي ولا ديريفابيليتي في لا فونكسيون اش في الزيرو. دونك اشنو خصني نتذكر هنا؟ خصني نتذكر العلاقه اللي كتجمع ليا بين لا كونتينيتي ولا ديريفابيليتي هي هادي. اش كتقول لي لا بروبوزيسيون هنا؟ الا كانت اف، الا كانت واحد الفونكسيون ديريفابل شنو ديريفابل في واحد ليليمون، الور هذيك الفونكسيون راه غادي تكون كونتينيو. مزيان ياك؟ الا كانت شي فونكسيون ديريفابل في شي بوين الور راه غادي تكون كونتينيو في ديك البوين. مزيان. شنو قالوا لنا هنايا في بي؟ قالوا لنا مونطري كو اش اي ديريفابل سور ار ايطوال. هنا كاين مشكل، حيدوا الزيرو، ولكن اش نكملوا. شنو قالوا لنا هنايا؟ قالوا لنا اي كالكولي اش بريم دو اكس بوغ توت اكس ابارتين ال. معنى اخر قالوا لنا حددوا اش بريم دو اكس بوغ توت اكس ابارتين ار. معنى اخر كيعني هادشي؟ كيعني بان اش راه ديريفابل على ار كامله. عندنا اش قالوا لي حدد اش بريم دو اكس بوغ توت اكس ابارتين ار. اش كيعني ملي كيقول لك حدد لي اش بريم على واحد لانترفال؟ اش كيعني هادشي؟ كيقول معنى اخر هذيك الاش راه غادي تكون ديريفابل على داك لانترفال كامله. وصفر راه كاينه في ار، دونك اش راه ديريفابل في ار. دونك الا كانت ديريفابل في ار معنى اخر شتي هاد ايتودي صافي راه عرفت الجواب، خصني غير نبين. نعاود. قالوا لي هنايا حدد اش بريم دو اكس. قالوا لنا حسبوا اش بريم دو اكس بوغ توت اكس ابارتين ار. هاد الار هادي واش فيها الزيرو؟ وي. معنى اخر اش بريم تاع الزيرو راه اكزيست. اش كيعني هادشي؟ معنى اخر لا فونكسيون اش راها ديريفابل في صفر، و الا كانت ديريفابل في صفر دونك راه غادي تكون كونتيني في صفر. فهمتي شنو غندير هنايا؟ هنا قالوا لي قالوا لي ايتودي لا كونتينيتي اي ما قالوش لي بوي. كون قالوا لي بوي معنى اخر خصني نسبق لا كونتينيتي هي الاولى عاد ندوز لا ديريفابيليتي. شنو قالوا لي هنايا؟ قالوا لنا ايتودي اودروس لا كونتينيتي ولا ديريفابيليتي بجوج اي. ما قالوش لي بوي. الا قال لك بوي خصك تسبق ديك الاولى. هنا قالوا لي اي سبق باش ما عجبك. عرفتي شنو غندير هنايا؟ لا فونكسيون اش غادي تكون ديريفابل في الصفر. علاش؟ لان قالوا لي بوغ توت اكس ابارتين ار. لا فونكسيون اش غادي تكون ديريفابل في الصفر، و الا كانت ديريفابل في الصفر الور راه غادي تكون كونتيني في الصفر دابري هاد لا بروبوزيسيون هادي. الا كانت شي فونكسيون ديريفابل في شي بوين الور غادي تكون كونتيني في ديك البوين. دوك اش غندير؟ غنمشي نمونطري بان قالوا لي هنا ايتودي راه غادي تكون ديريفابل في الصفر. علاش؟ لان قالوا لي اش بريم دي اكس بوغ تي اكس ابارتين ار. نتمنى تكونوا فهمتوا، واخا كثرت الهضره في هادشي كامل. دوك غادي نسبق بلا كونتي لا ديريفابيليتي هي الاولى. دونك ايتوديون. وعلاش عندي الحق نسبق بلا ديريفابيليتي؟ لان قالوا لي تما اي ما قالوش لي بوي. ايتوديون لا ديريفابيليتي
دو اش اون زيرو. قلنا دونك ملي تبغي ايتودي لا ديريفابيلتي كنكالكوليو هاد لي ليميت هاد تاع شنو تاع اش دو اكس و اش دو زيرو سور اكس موان زيرو. ردوا البال هنا راه اكس طوند فير زيرو، بمعنى اخر راه اكس ديفيرون دو زيرو. هنا اكس راه غير طوند فير زيرو ماشي ايكال زيرو. دونك باش نعوض اش دو اكس غنعوضها باكس او كاري فوا سينوس تاع ان سور اكس. مزيان. اشنا هي اش دو زيرو؟ ها هي اش دو زيرو راه معطيه اش دو زيرو هي زيرو. دونك بلا ما دير هنا موان زيرو راه شي حاجه موان زيرو هي ديك الحاجه على اكس موان زيرو اللي هي اكس. عندي هنا اكس وكاري على اكس غادي نختزلها غادي تبقى لنا اكس سينوس دو اكس سينوس تاع ان سور اكس. مزيان. دابا واش هاد لا ليميت هاديك شحال كتساوي؟ تبعوا شنو غندير؟ on a quel que soit x appartient à r étoile. علاش درت هنا r étoile؟ لان x كاينه في الدينوميناتور. عندنا سينوس تاع 1 سور x راه ديما محصوره بين موان زان و 1. مزيان. سيتادير اش كيعني هادشي؟ كيعني بان سينوس تاع 1 سور اكس لا فالور ابسولو تاعها راه صغر من واحد. عندي شي حاجه محصوره بين ار و موان ار دونك راه لا فالور ابسولو داكشي انفيريور من داك ار. عندي هنا او ايكال غنخلي او ايكال. اشنو باقي خصني باش نوصل لهاد؟ خصني هنا اكس. الوغ شنو؟ تبعوا معايا شنو غندير؟ غادي نضرب هنا في لا فالور ابسولو تاع اكس وهنا في لا فالور ابسولو تاع اكس. ما غاديش نقلب. علاش؟ لانني ضربت في عدد موجب. علاش هنا ما مشيتش ضربت في اكس؟ لان داك الاكس ملي غنضرب هنا راه قلت نون نول دونك يقدر يكون بوزيتيف يقدر يكون نيجاتيف. ما غنعرفش واش غنقلب المتفاوته ولا لا. داكشي علاش دزت لا فالور ابسولو. ضربت هنا في لا فالور ابسولو وهنا في لا فالور ابسولو. علاش ما قلبتش؟ لان لا فالور ابسولو راه توجور بوزيتيف. عندي هنا لا فالور ابسولو تاع ا فوا فالور ابسولو تاع بي هي لا فالور ابسولو تاع ا فوا بي دونك هي اكس سينوس تبعوا معايا شنو غندير؟ دونك اش كيعني هادشي؟ كيعني بان اكس فوا سينوس تاع 1 سور اكس راه محصور بين لا فالور ابسولو تاع اكس و موان لا فالور ابسولو تاع اكس. يلا تبعوا معايا. هنا غنستعمل جوندارم. الهدف تاعي هو نكالكولي لا ليميت تاع هاديك اكس طون فير زيرو. غنمشي نكالكولي هادي بوحدها وهادي بوحدها. اون لا اور لا ليميت كون اكس طون فير زيرو تاع شنو؟ تاع لا فالور ابسولو تاع اكس ايتيغال لا ليميت كون اكس طون فير زيرو تاع موان لا فالور ابسولو تاع اكس وبجوجهم كيساويو زيرو. معنى اخر لا ليميت تاع هادي زيرو ولا ليميت تاع هادي زيرو. دابري جوندارم هادي فين غادي يديوها؟ دونك لا ليميت تاع هادي هي زيرو. Or, donc, la limite quand x tend vers 0 هذه الليميت تاع 0 وهذه الليميت تاع 0 دونك الليميت تاع هذه غتكون هي 0. دونك اشنو؟ دونك لا ليميت quand x tend vers 0 تاع h دو x moins h دو 0 على x moins 0 كتساوي هاد لا ليميت هادي وهاد لا ليميت هادي شحال كتساوي؟ كتساوي 0. هاد الزيرو غادي ابارتينا ار ياك. اذا حسبنا هاد لو تيرم لا ليميت تاع هاد لو تيرم لقينا زيرو. دونك اشنو؟ بار سويت اشنو؟ اش غنقولوا؟ بار سويت اش مالها اي ديريفابل. علاش ديريفابل؟ لان لقينا هنا عدد حقيقي، لقينا ان غيال ديريفابل اون زيرو. اذا ملي كتكون ديريفابل اشنو هو لو نومبر ديريفي؟ لو نومبر ديريفي في الزيرو هو هاد لا ليميت اللي لقيتي. وشحال لقيت في لا ليميت؟ هي زيرو. دونك سالينا مع لا ديريفابيليتي في الزيرو. دابا غندوزو لا كونتينيتي. اون اش اي
فابل اون زيرو. دابري هاد لا بروبوزيسيون هادي عندي اش ديريبال في الزيرو، الور اش غادي تكون كونتيني في الزيرو، الور اش مالها اي كونتيني اون زيرو. صافي جاوبنا هادشي شنو دابري ديك لا بروبوزيسيون اللي درناها هادي. مزيان. دابا السؤال علاش سبقت لا ديريفابيليتي؟ نعاود، لان عطاونا في لا كيسيون قالوا لنا قالوا لنا ايتيدي لا كونتينيتي الى ديريفابيليتي، ما قالوش نابوي. كون قالوا نابوي خصك تسبق لا كونتينيتي هي الاولى. وبالنسبه اللي بغى يمشي يدير لا كونتينيتي بوحدها، بمعنى اخر بغى يسبق لا كونتينيتي غتمشي دير لا ليميت كون اكس طون زيرو تاع اش دو اكس اللي هي اكس او كاري تاع اش دو اكس، اللي هي لا ليميت كون اكس طون فير زيرو تاع شنو تاع اكس او كاري سينوس تاع 1 سور اكس. هنايا ما غادي توصل لهنايا، غتوصل هنا ما غاديش دوز لا فالور ابسولو، غتضرب هنا في اكس كاري وهنا في اكس كاري. علاش؟ لان اكس كاري توجور بوزيتيف، غتعطيك هنا اكس كاري وهنا موا اكس كاري، اكس كاري كتقرب لصفر وموا اكس كاري من اخر اكس كاري الليميت تاعها هي صفر في صفر، والليميت تاع موا اكس كاري الليميت تاعها في صفر هي صفر، وغتخرج لك لا ليميت تاع اكس كاري فوق هادشي هي زيرو. دونك لا ليميت هي زيرو. وشنو هي زيرو؟ هي اش تاع زيرو. غتقول سمحوا لي تيدوز هاد العجباده اللي دايزه من الزنقه، غتحسبوا لا ليميت ساهله، واخا نديرها بالزربه هنايا. غتلقاو بان اكس او كاري سينوس تاع 1 سور اكس محصوره بين اكس او كاري ومو اكس او كاري. علاش؟ لانني غنضرب في اكس او كاري ما غاديش نقلب، علاش؟ لان اكس او كاري بوزيتيف. هذه الليميت تاعها صفر وهذه الليميت تاعها صفر، دونك هذه الليميت تاعها صفر. وشنو هي صفر؟ راه هي اش تاع صفر. معنى اخر لقيتي الليميت في اش دو اكس هي ليماج تاع زيرو. اش غنقول؟ الور اش شي كونتيني اون زيرو. هادشي اللي باغي يسبق الكونتينيتي هي الاولى. ندوزو دابا لبي. قالوا لنا مونطريكو اش ادريفابل سور ار ايطوال. بغينا نمونطريو بان لا فونكسيون اش راه ديريفابل سور ار ايطوال. شنو هي اش دو اكس بعدا؟ هي اكس او كاري فوا شنو؟ فوا سينوس تاع 1 سور اكس. هادشي pour tout x appartient pour tout x différent de 0 بمعنى اخر pour tout x appartient à r étoile. يلا سيبيو معايا انا مزيان عافاكم. شوف شنو غندير. اون بوس غادي نسمي u دو x هي x كاري. مزيان. اي جي دو اكس هي سينوس دو اكس، وغادي نوضع اف دو اكس هي 1 سور اكس. دابا شنو هي اش دو اكس؟ اش دو اكس فيها تمايا مركبه من ثلاثه تاع الدوال. هذه سميتها او، وهذه كامله راه عباره عن كومبوزي، لان السينوس تاع شي حاجه هنا كاين البرودوي وهنا كاين الكومبوزي. غنسمي هذه جي وغنسمي هذيك اللي لداخل اف كما درنا في لا كيسيون جوجو 1 في لا كيسيون تاع لابليكاسيون في لا كيسيون 2 ولا في لا كيسيون 1. عندي ما عنديش هنا البرودوي، دونك راه عندي هنا الكومبوزي. غنسمي هذه اللي برا جي وغنسمي داكشي اللي داخل اف وهذه سميتها او. مزيان. اشنو قالوا لنا تما؟ دونك اشنو غنمونطري هنا؟ دونك شنو غنمونطري؟ مونطرون كو montrant que H مالها est dérivable sur R étoile. هذيك R étoile غنسميها I. أنا آخر تبعوا معايا. شوفوا بعدا معايا واحد القضية. عندنا U دو X فوا G تاع F دو X، ولا غندير u دو x فوا جيرون f دو x. شنو كتساوي هادي؟ كتساوي هي u دو x. اشنا هي جيرون f؟ هي جي تاع f دو x. اشنا هي u دو x؟ هي x كاري
اشنا هي الجي؟ هي السينوس. ما درتش هنا جي دو اكس، قلت لكم غير اشنا هي الجي. الجي هي السينوس والجي دو اكس هي السينوس دو اكس. اشنا هي اف دو اكس؟ اف دو اكس هي ان سور اكس. اشنا هي هادي؟ هادي هي اش دو اكس. اش كيعني هادشي؟ الور اش كاين هادشي؟ كيعني بان اش شنو هي اش؟ دابا هنا حيدو اكس، فين ما لقيتو اكس حيدوها، دونك هي او فوا شنو؟ فوا جي غون اف. هادشي سور ار ايطوال. بغيت نمونطري بان اش راه ديريفابل على هاد الانترفال، دونك خصني نمونطري عندي هنا البرودوي، دونك خصني نمونطري بان هادي ديريفابل سور اي، وخصني نمونطري بان هادي ديريفابل سور اي. on a U est dérivable sur I اللي هي ار ايطوال. تو سامبلومون علاش؟ لان U راها بولينوم دوغري دو. توت فونكسيون بولينوميال غتكون ديريفابل على اي انترفال. انا بغيت نمونطري بان البرودوي هادي ديريفابل على ار ايطوال، دونك يكفي انك تبين بان هادي ديريفابل على ار ايطوال وهادي ديريفابل على ار ايطوال. هادي في الحقيقه راه هي ديريفابل على ار كامله، اون بارتيكولي غتكون ديريفابل على ار ايطوال. انا محتاجها غير على ار ايطوال، وإلا كانت ديريفابل على ار راه غتكون ديريفابل على ار ايطوال. مزيان. بغيت نمونطري دابا ساليت مع هادي، غنمونطري دابا جيغون اف راه ديريفابل على ار ايطوال. واخا دابا فوقاش كتكون جيغون اف ديريفابل على واحد لانترفال؟ ها هما الشروط. نمشي نبدا. خصني نمونطري بان اف ديريفابل على اي. بغيت نمونطري بان اف ديريفابل على اي. دونك اون اف اشنا هي اف؟ هي ان سور اكس اي ديريفابل سور اي اللي هي ار ايطوال. علاش؟ لان اف هي فونكسيون غاسيونيل. توت فونكسيون غاسيونيل بحالها بحال بولينوم. توت فونكسيون غاسيونيل اي ديريفابل على انا عندي اف هي فونكسيون غاسيونيل. تبعوا معايا واحد القضيه. انا مزيان هاي انا توت فونكسيون غاسيونيل اي ديريفابل سور سون دومين دو ديفينيسيون. عندنا اف هي فونكسيون غاسيونيل. هاد الفونكسيون غاسيونيل معرف على ال ايطوال. اي فونكسيون غاسيونيل كتكون ديريفابل على اي انترفال، خص غير تكون معرفه على داك الانترفال. هاد الفونكسيون معرفه على ار ايطوال، دونك غتكون سميتو ديريفابل على ار ايطوال. علاش؟ لانها فونكسيون غاسيونيل. سالينا مع اف ديريفابل على اي. شنو بقى لنا؟ خصنا نمونطريو بان جي ديريفابل على مجموعه تعريفيه. دونك اون جي اي جي. هاد جي هي السينوس. اشنا هي لونسومبل ديفينيسيون تاع السينوس؟ هي ار. دونك هنا اي ديريفابل سور جي. واشنا هي جي؟ هي ار. اشنا هي لونسومبل ديفينيسيون تاع السينوس؟ اشنا هي جي هنايا؟ جي راه هي لونسومبل ديفينيسيون تاع لا فونكسيون جي. عندي دابا جي هي السينوس، راه ديريفابل على جي اللي هي ار. شنو هو الشرط الثالث؟ باش تكون جيغون اف ديريفابل على واحد الانترفال خص تكون اف دو اي انكلو دون جي. اون اف اشنا هي اي؟ هي اف اشنا هي اي؟ هي ار ايطوال. هذا عندي اف ليماج تاع واحد الانترفال. اش غادي تكون ليماج تاع الانترفال؟ غادي تكون انترفال. اذا بويسكو هي انترفال دونك راه غادي تكون انكلو دون ار اللي هي جي. دونك هنا اف دو اي انكلو دون جي. سالينا مع الور شنو؟ الور جي غون اف اي ديريفابل سور شنو؟ سور اي. وشنو هي اي؟ هي ار ايطوال. يلا تبعوا معايا. تبعوا معايا هنا في واحد سميتو في البرودوي. دابا شنو محتاج؟ دابا انا مونطريت بان هذه ديريفابل على ار ايطوال، ومونطريت بان هاد جون اف ديريفابل على ار ايطوال. شنو بقى ليا؟ بقى ليا البرودوي. حيت الا لقيت بان البرودوي راه ديريفابل على ار ايطوال غنقول بان اش ديريفابل على ار ايطوال. دابا فوقاش غيكون هذا البرودوي ديريفابل على ار ايطوال؟ خص تكون هذه ديريفابل على ار ايطوال، وخص يكون البرودوي ديريفابل على هادشي اللي عندنا. اشنو كتقول لي لا بروبوزيسيون 3؟ الا كانوا دو فونكسيون ديريفابل على واحد الانترفال كيفاش غيكون البرودوي تاعهم؟ غيبقى ديريفابل على داك الانترفال. ندير هنا الور عندي يو ديريفابل على اي وعندي جيرون اف ديريفابل على اي. دونك كيفاش غيكون البرودوي تاعهم؟ البرودوي تاعهم غيكون ديريفابل على
على اي ديريفابل سور اي اللي هي ار ايطوال. مزيان. دونك وشنو هي هاد البرودوي هادي؟ شنو سمينا؟ راه هي اش. دونك اش مالها اي ديريفابل سور شنو؟ سور اي اللي هي ار ايطوال. دوك هنا مونطريت بان اش اي ديريفابل على اي، هنا مونطريتها. مزيان. اشنو بقى لنا دابا؟ بقى لنا دابا نحددو اش بريم دو اكس بوغ توت اكس ابارتيان ا ار. قلنا شنو مونطرينا دابا؟ قلنا اش اي ديريفابل سور ار ايطوال ياك. دونك غندير سوا ار ايطوال سمينا هي اي، دونك سوا واحد الاكس ابارتيان لاي اللي هي ار ايطوال. قلنا شنو؟ قلنا اش بريم دو اكس. اشنا هي اش؟ هي اكس او كاري. هادشي الا كان اكس ديفيرون دو زيرو. من بعد غنشوفو الا كان اكس ايكال زيرو فوا شنو؟ فوا السينوس تاع ان سور اكس. هادشي كامل بريم. شنو كاين هنا؟ كاين الجداء. اشنا هي لا ديريفي تاع البرودوي؟ دونك غندير هي سميها دي يو وهادي هي في. دونك هي لا ديريفي تاع هادي فوا شنو؟ هادي غادي نخليوها هي يو بريم فوا في بلوس هاد اكس كاري. دابا غنخليها هادي هي يو وغنمشي ندير هادي لا ديريفي تاعها. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. لا ديريفي تاع اكس كاري هي 2 اكس فوا داكشي الاخر فوا السينوس تاع ان سور اكس بلوس اكس كاري ها هي فوا وغنمشي هادي غندير ليها لا ديريفي تاعها. يلاه تبعوا معايا. عندي هنا جي غون اف. اشنا لا ديريفي تاعها؟ كتمشي لداكشي اللي لداخل كدير ليه البريم. مشيت لداكشي اللي لداخل درت ليه البريم. علاش؟ لان عندي هنا البرودوي. عندي هنا ودي ماشي البرودوي، راه هنا ماشي جداء. هنا راه ما كايناش فوا، راه كاينه المركب، كاينه الغون. عندي هنا راه ما عنديش. ردوا البال، راه كاين فرق كبير. عندكم شي واحد هادي يمشي يعتبرها راه بحال هكا، يعتبرها. ردوا البال، راه كاين فرق بين هادي وهادي. هادي اشنو عندي؟ الا سميت هادي جي عندي، الا سميت هادي جي وهادي اف، عندها جي دو اكس فوا اف دو اكس. هادي المعنى تاعها الا خديت السينوس هي راه هي جي تاع اف دو اكس. شوفوا هنا راه كاين الفوا، هنا كاينه جي دو اكس فوا اف دو اكس، هنا راه كاينه جي تاع اف دو اكس ما كايناش جي دو اكس. دونك هنا راه البرودوي وهنا راه الكومبوزي. هادي راه هي هادي راه هي جي اون اف دو اكس. معنى اخر هنا كاينه جي فوا اف، كاين البرودوي وهنا كاين الكومبوزي. هنا راه كاين الكومبوزي. لا ديريفي تاع الكومبوزي ها هي هادي. كتمشي داكشي اللي لداخل كدير ليه لا ديريفي فوا هاد الفوا هادي ها هي. كنمشي لا فونكسيون جي كندير ليها البريم. دونك لا فونكسيون هي السينوس غندير ليها البريم فوا شنو؟ ماشي فوا غون بان اخر كومبوزي اشنو؟ جي اف دو اكس اللي هي 1 سور اكس. دونك كتعطينا هي دو اكس سينوس تاع 1 سور اكس بلوس اكس كاري فوا لا. شنو هي لا ديريفي تاع واحد على اكس؟ لا ديريفي تاع واحد على اكس ها هي. لا ديريفي تاع 1 سور اكس هي موان زان على اكس كاري ها هي. اشنا هي لا ديريفي تاع السينوس؟ لا ديريفي تاع السينوس هي الكوس. ردوا البال هنا راه ما كايناش اكس. لا ديريفي تاع السينوس هي الكوس. هنا هاد البريم هادي السينوس بريم هي كوس تاع هنا كاين الاقواس وكاين نخلي داكشي كيما هو. دونك هي دو اكس سينوس تاع 1 سور اكس بلوس غادي نشر. ملي غنشر غطير هادي مع هادي، غتبقى لنا البلوس مع الموا هي موان. غتبقى لنا الموا هادشي من اخر كوس 1 سور اكس. دونك هادي هي اش بريم دو اكس فوقاش سي اكس ديفيرون دو زيرو. دابا اشنا هي اش بريم دو زيرو؟ اش بريم دو زيرو راه فايت حددناها. اش بريم دو زيرو
نقلب عليها راه درتها كتبتها في شي بلاصه هنا ها هي اش بريم تاع زيرو راه هي زيرو. دونك الا كان اكس ديفيرون دو زيرو ها هي لا ديريفي ها هي لا ديريفي. وإلا كان اكس ديفيرون إلا كان اكس ايكال زيرو إلا كان هاد الاكس ايكال زيرو شنو هي البريم هي زيرو. دوك نعاود نكتبها شي بطريقه اخرى. معنى اخر اش دو اكس بريم شنو هي دو اكس سينوس تاع 1 سور اكس موان الكوس تاع 1 سور اكس. هادشي فوقاش سي اكس ديفيرون دو زيرو و اش بريم تاع زيرو هي زيرو. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. الا عجبك المحتوى تاع لاشين ما تنساش دير جيم لا فيديو بارطاجي مع صحابك وما تنساش اللي باقي ما دارش اللي باقي ما اشتركش في القناه يشترك في القناه تشجيع لنا على بذل المزيد من المجهود. والله يعاونكم وطلعوا فريسكم حتى لا فيديو الجاي. لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاولوا نديروا لا ديريفي تاع لا فونكسيون ريسيبروك. نديروا البارتي سي اللي هي لا ديريفي دو لا فونكسيون ريسيبروك. هادشي في لا فيديو الجاي ان شاء الله. الله يعاونكم وطلعوا فريسكم.